المجاملات في الافلام مش دايما هتفيد الفيلم، لان في وقت من الاوقات المجاملات دي هتخسر الناس اللي بيجاملوا كتير قوي من رصيدهم عند الجمهور. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احمد السقا نجم شباك درجة اولى، وجوده في الفيلم او اسمه بس كده في ضيوف الشرف بيدي الفيلم تقل كتير قوي. لما نيجي نشوف بقى ان دخلته في الفيلم ده، لما الناس تشوف المشهد بتاعه وتكتشف ان هو مشهد عادي جدا، بنحاول ندخل فيه كوميديا، بنحاول ندخل فيه اي حاجة، هيجي بعد كده هيبة دخول ممثلين بالدرجات دي في الافلام هتقل. الممثلين نفسهم ممكن مع الوقت يرفضوا عمل المجاملات دي، وانا متأكد ان هو كان داخل الجزء ده مجاملة بس لأحمد فهمي. انا مش ضد ان هم يجاملوا بعض وان هم يقدموا الحاجات دي، لان دي ممكن فعلا في وقت من الاوقات بتعمل اختلاف كبير قوي في الفيلم، وتعمل قلبة كده في مسار الفيلم كله. ولكن اعتراضي ان من كتر استهلاك الفكرة دي بقى دخول ضيوف الشرف كأنه واجب ولازم ان هم يخشوا، مش مهم هيخشوا ليه. يعني من الاخر اذا كانت وجودهم او دخلتهم مش هتضيف للفيلم، فبالتالي ما تدخلوهمش.